والعلوم التجريبيه. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا يعني نديروا واحد جوج ديال التمارين بخصوص الدرس ديال المرجح لو باغي سونتر. وانا كنحاول يعني نهضر بالعربيه وبالفرنسيه باش حتى التلاميذ اللي تيقراو يعني باللغه العربيه يقدروا يتبعوا معنا لي زيكزارسيس. Donc le chapitre d'aujourd'hui c'est le barycentre. On va commencer d'abord par la définition de barycentre. Par exemple إذا كان عندي مثلا par exemple si j'ai une barre rigide. غنحاول نبدا نشرح لكم شنو هو المعنى بعدا نتاع لو باغيسونتر، حيت التلاميذ الاغلبيه اللي ما كيفهموش يعني مثلا في الحياه العامه ديالنا شنو المعنى ديالو. مثلا عندي واحد لا باغ ريجيد يعني صلبه، مثلا عندي واحد لا ماس واحد لا بول de masse M égale 500 grammes et une autre boule ici, la boule B de masse MB égale par exemple 300 grammes. Le barycentre de ce système, le point A, يعني عندها واحد لو بوان، كاين واحد الثقل واحد لو بوان ديال A، و لو بوان B حتى هي هنا لا بول B عندها حتى هي واحد لو بوان. لو بوان ديكيليبر دو سيستيم يعني النقطة اللي غادي يجي فيها نلقى التوازن نتاع هاد المجموعة كاملة، يعني النقطة اللي ممكن أنني نهز بها هاد المجموعة وتبقى في حالة توازن، كتبقى على حسب الكتل ديال كل كرة. مثلا إذا كان عندي لا ماس ديال A مع لا ماس ديال B يعني عندهم لا ميم ماس، دونك باين بأن لو بوان ديكيليبر غتجينا في لو ميليو دو لا باغ. مي فاش كيكون عندي مثلا لو بوان لا بول A et la boule B de masse différente، دونك هنايا لو بوان ديكيليبر تيكون دايما كيحز عند لو بوان كي لا ماس لا بلو غروند. يعني هنا غتلقاو مثلا شويه كيحز هنايا هاد لو بوان يعني اللي ممكن انا يعني نحط عليه هاد لا باغ وتبقى اون ايكيليبر، يعني ما تمشي لا هكا لا هكا. هاد لو بوان ام كنسميوها لو باغيسونتر دو سيستيم، يعني هذا هو بعدا المعنى ديال لو باغيسونتر يعني في الحياه العامه ديالنا. سي لو بوان ديكيليبر دان سيستيم. غنجيو ليه دابا بالعلاقات الرياضيه وشنو هي لا ديفينيسيون de barycentre. Alors, on va commencer par la définition. Soit A, alpha et B, bêta, deux points pondérés du plan. يعني A ou B واحد النقط يعني عندهم واحد الوزن أو عندهم واحد الثقل، عندهم واحد الوزن. On dit que G, le barycentre de système pondéré A alpha et B bêta، يعني كنقولوا بأن G هو المرجح ديال النقط بالعربيه ما عرفتش موزونه او بالعربيه ما عرفتش، المهم لو سيستيم بونديري A et B. الا كان عندي سي هذه لا ديفينيسيون، سي الفا فوا G بلس بيتا فوا BG égal au vecteur nul. ممكن ندير الفا جي ا ماشي مشكل بلس بيتا جي بي ماشي مشكله. كاين اللي كيقراو الدرس يعني باللغه العربيه تيقراوها جي ا اي جي بي ماشي مشكل، راه نفس التعريف. يعني الا تحقق لي هذا الشرط الفا هنايا لو بوا دو ا فوا جي بلس لو بوا دو بي فوا بي جي كيساوي صفر، كنقول بان جي le barycentre de système pondéré A alpha et B bêta. يعني هذه الخاصية هي الخاصية الأساسية عندكم في الدرس. إلا فهمتي هذه الخاصية مزيان وشديتيها تقدر تجبد الخصائص كاملين اللي عندك في الدرس غير من هذه الخاصية. دونك هذه هي لا ديفينيسيون، كنتمنى بعدا تعقلوا عليها. وغادي نمشيو لا بروبريتي كاركتيرستيك
حتى هي مهمة بزاف ونقدروا نحلوا بها تقريبا جميع التمارين. شنو هي لا بروبريتي كاركتيرستيك؟ اللي هي بالعربية الخاصية المميزة. سي إلا كان عندنا مثلا جي أو سوا G, le barycentre de système pondéré A alpha et B bêta. Donc, alors, là on a واحد النقطة بعد M et M un point du plan. ناخذ M واحد النقطة من المستوى. Donc on a بما أن G هو le barycentre de ce système, donc alpha كما قلنا قبيله في la définition, alpha fois GA ou AG, la même chose بحال AG plus bêta fois BG égale au vecteur nul. أنا اعتبرت هنا واحد النقطة M من المستوى. أنا غنوريكم كيفاش تبقاو ديروا هذيك لا بروبريتي كاركتيرستيك. أنا خصني أنا نستخرجها وأنا نبقى نجبدها من الأحسن ما تحفظوهاش، يعني أنا نبقى نستخرجها في التمارين. دونك غنحاولوا هنايا ندخلوا بعلاقة شارنا لو بوان M هنا وهنا. غادي نلقاو دونك غادي نلقى ألفا فوا AM plus Mg plus bêta fois Bm plus Mg égale au vecteur nul. Donc on va factoriser alpha fois Am plus alpha fois Mg plus bêta fois Bm plus bêta fois Mg égale au vecteur nul. هنا عندي ام جي ها هي كما كتشوفوا جوج مرات. غادي نعمل بام جي. دونك غادي نلقى الفا بلس بيتا فاكتور ام جي كتساوي غادي ندير ام ديك الجهه تولي ام الفا ام بلس بيتا حتى بي ام غنمشي للجهه تولي ام بي. Donc ça donne alors Mg غادي تساوي الفا بلس بيتا. هذا العدد نقسم عليه في كل شيء هنايا. الفا سور الفا بلس بيتا ام بلس بيتا سور الفا بلس بيتا فوا ام بي. وهذه هي لا بروبريتي كاركتيرستيك اللي كنتمنى يعني انكم تعقلوا كيفاش كنجبدها. من الاحسن باش ما تحفظوش، من الاحسن ما نحفظوش. الا كان هذه النقطه ام هي اي نقطه من لو بلون، اي نقطه من لو بلون كيفما بغات تكون. الا بغينا نجبدوا دابا في شي تمارين تطلبوا منا لي كوردوني دو بوين جي دون لو بلون. هذه النقطه ام كما قلت لكم نقدر نعوضها انا باي نقطه، نقدر نعوضها حتى ب ا اولا ب بي اولا باي نقطه. ممكن نعوضها مثلا بو. إلا عوضنا مثلا بو on pose m égale à o. شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو جي كتساوي الفا سور الفا بلس بيتا او ا بلس بيتا سور الفا بلس بيتا او بي. دونك انطلاقا من هنا ممكن نجبد لي كوردوني، ممكن نلقى لي كوردوني دو جي. انطلاقا من هذه العلاقه شنو غادي نلقى؟ او جي احنا عارفين هي اكس جي موان زيرو. داكشي علاش عوضنا باو باش يجينا حساب ساهل. اكس او جي
غتجينا لابسيس نتاع او جي هو اكس جي موان اكس او اللي هو 0، دونك غتبقى لنا اكس جي، وحتى هنا غتبقى لنا يغريك جي. كنتمنى انه يكون واضح شنو كنكتب، ما واضحش ننزل شويه الكاميرا باش يبان لكم شنو كنكتب. دونك او ا حتى هي غادي نلقاها هي اكس ا موان اكس او اللي هو 0، غتبقى لنا اكس ا، دونك سي الفا سور الفا بلس بيتا اكس ا بلس بيتا سور الفا بلس بيتا اكس بي، لان حتى هنا غادي نلقاو اكس بي وما اكس او اللي هو 0. بالنسبه حتى لوردوني غادي نلقى الفا سور الفا بلس بيتا y a بلس بيتا سور الفا بلس بيتا y b. وفي التمارين في التمارين غيكونوا كيعطيوكم يعني شنو هو y a شنو هو x a ولا x b باش ممكن نخدموا لي زيكزارسيس. راه هنا غادي نوجد لكم هنا واحد لي دو زيكزارسيس غادي نبداو ان شاء الله على بركه الله. غادي نشوفوا كيفاش غادي ننشئوا يعني كومون كونستروير لو باغي سونتر دو 2 بوين ou de 3 points. بالنسبه الى كان الجي ما قلت لكمش قبيله، الى كان الجي يعني هو لو باغي سونتر دو 3 بوين، راه نفس الطريقه حتى بالنسبه ل 2 بوين. دونك غادي الى كان الجي هو لو باغي سونتر دو 3 بوين غادي يكون عندنا غتكون لنا الفا، غادي نزيدو واحد غاما، غادي تكون عندنا الفا فوا ا جي بلس بيتا فوا بي جي بلس غاما فوا جي سي كيساوي صفر، مع الشرط ان الفا بلس بيتا خصهم يكونوا راه ضروري. ما يمكنش كاع نهضر على لو باغي سونتر الا كانت الفا بلس بيتا كتساوي صفر، ضروري الفا بلس بيتا خصو تكون يخالف الصفر، هذه يعني ضروريه. غادي نمشيو ننتقلوا للتمارين. كنظن انه راه ما كاينش شي حاجه الصراحه صعيبه في هذا الدرس. باقي لنا واحد لا بروبريتي داسوسياتيفيتي ان شاء الله غنطرقوا لها في الجزء الثاني، وغادي نجيبوا عليها واحد ليكزارسيس باش تفهموا اكثر. الوغ ليكزارسيس نيميرو 1. On a G, le barycentre de système pondéré A 1, 1, 1, 4 et B moins 5. Donc غنشوفوا كيفاش ممكن نرسموا هذاك لو باغي سونتر. Donc, selon la définition, puisque G est le barycentre de ce système pondéré, alors je ممكن نقول بأن 4 fois بعدا خصني ضروري نكون متأكدة بأن ألفا بلس بيتا تيخالف الصفر، وراه باينة 4 زائد ناقص 5 كنا ناقص 1 إذا مزيان. Donc c'est 4 AG moins plus moins 5, c'est moins 5 BG égale au vecteur nul. من هنا باش نقدروا ننشئوها من الاحسن نخليو يعني الجي خصها تبقى لي مره واحده باش نقدر انني يعني نكتب مثلا اما ا جي اون فونكسيون دو ا بي واما بي جي اون فونكسيون دو ا بي، وحده فيهم. مثلا ممكن ندخلوا لا لتر بي او هنا جي نستعملوا العلاقه ديال شارل. ممكن هنا ندخلوا مثلا بي او هنايا ندخلوها كيف ما بغينا، ما كاينش مشكل. ندخل مثلا هنايا مثلا بي، دونك غادي نلقى 4 ا بي بلس بي جي موان 5 هنا ما غندير والو بي جي ايكال او فيكتور نول. دونك 4 ا بي plus 4 BG moins 4 BG égale au vecteur nul, moins 5. Donc, on a regardé 4AB. Donc, 4AB, 4BG moins 5BG,
C moins BG égale au vecteur nul. Alors, BG égale à 4 AB. وهنا ممكن دابا ننشئوا على خاطرنا إلا عطاوكم واحد الشكل هو هذا ما عطاوكمش كننشئوا حنايا. مثلا هذه هي النقطة A وهنايا مثلا عندي النقطة B. دونك عندي بي جي غتساوي 4 AB، يعني 4 من هذا اللي رسمت انايا، 4 منها يعني نوصل حتى لهنا تقريبا 4 بي جي، يعني من هنا حتى لهنا خصو يساوي 4 ديال المرات هذا. وكان واحد 4 انش هنايا دونك 16 يعني 4 مرات، يعني لو بوان جي غادي يجيني في هذه النقطة هذه، جي غادي تكون هنا. وهنايا غالبا فاش يكون يعني دائما فاش يكون عندنا لو بوا مثلا ديال ا و بي عندهم دو سيني ديفيرونت، دائما جي كتجي جي لو باريسون خصو يجي خارج لو سيغمون ا بي، خارج القطعة ا بي. وإلا كان جي إلا كان هاد لو بوا عندهم لو ميم سيني تتلقاو بأن جي كيجي داخل القطعة ا بي، تيجي في شي بلاصة هنا. غادي ندوزو لا كيسيون بي. Alors B, on a d'abord G, c'est le barycentre de A1, B-1 et C3. Alors, شنو كيعني؟ Selon la définition, 1 AG, c'est AG, moins, moins 1, donc c'est dire moins BG, plus 3 CG égale au vecteur nul. نفس القضية ونفس العلاقة سواء في 2 بوان ولا 3 بوان، راه نفس الحاجة، ولا حتى 4 بوان أو لا أكثر. دونك انطلاقا من هنا انا من الاحسن كما قلت قبيله باش ننشئ انا الجي، باش نلقى النقطه الجي نرسمها خصني الجي تبقى لي مره واحده. مي قبل من داكشي حنايا ملي يكون عندكم هكا 3 4 ديال النقط كنحاولوا نديروا لا بروبريتي كاركتيرستيك الخاصيه المميزه. دونك سوا ام ان بوين دو بلان، ندخلو هنا واحد النقطة ام ندخلوها هنا وهنا وهنا. دونك غادي نلقى ام موان ام بلس ام جي، دخلت هنا بعلاقة استعملت لا غولاسيون دو شارل، ها هي موان بي ام حتى هنايا بلس ام جي بلس 3 سي ام CM plus MG غادي تساوي le vecteur nul. Donc on va نحيدو الأقواس هادو ولا باش نفاكتوريزيو هنايا. دونك غادي نلقى AM plus MG moins BM moins MG plus 3 CM plus 3 MG égale à 0. غنحسبوا هذا ل MG دائما MG moins MG غادي نلقاها كتساوي 0، غتبقى لنا 3 MG غادي تساوي 3 MG AM غتمشي للجهة الأخرى تولي لنا MA moins BM moins MB et 3 CM تولي plus 3 MC. من بعد فاش كنلقى يعني هذا هو تاني ليكسبرسيون دو لا بروبريتي كاركتيرستيك، كنعوض ام. قلنا ام هي واحد النقطه بالمستوى، نقدر انا نعوضها باي نقطه، وهنايا من الاحسن نقدر نعوضها با ولا بي ولا بسي، اي نقطه بغيت. مثلا نعوضها ببي، اون بوز ام ايكال ا بي،
شنو دابا غتولي هاد لا بروبريتي كاركتيرستيك غتتبدل الصيغه ديالها. شنو تبقى لنا؟ نعوضو بي، نبقى 3 بي جي égal à BA moins BB plus 3 BC. Donc شنو غادي تبقى لنا؟ غادي صفر فيكتور نول، غنلقى 3 BG égal à BA plus 3 BC. Donc on va conclure que BG égale 1 sur 3 BA plus 3 sur 3 c'est نلقى BC. دونك غادي نرجع هنا للفوق باش يبان لكم باش نرسم. دونك هادشي اللي لقيت. دونك الا كان عندي مثلا هذه النتيجه اللي غادي ممكن دابا نرسم هاد بي جي. ممكن نلقى الجي لو باغي سونتر. مثلا الا كان عندنا بي هنايا مثلا من 3 بوين، بي هنا مثلا ا هي هذه، سي هي هذه مثلا، وبغيت دابا ندير لو باغي سونتر. فين غادي يجي لو باغي سونتر؟ عندي بي جي هو هنا لا سوم دو دو فيكتور. دونك سي خصني نحاول نرسم هنا ان باراليلوغرام باش نقدر نكمل. نحاول نرسم متوازي اضلاع بهاد لي فيكتور. يعني بي سي هي عندي باينه هنايا. الا عطاوكم الشكل يعني كتخدموا بالشكل اللي عندكم هنايا. ما كاينش الشكل، يعني انا نرسموا النقط وصافي كيف بغينا. 1 على 3 بي ا ها هي. غادي ناخذ 1 على 3. هاي بي ا عندي هي هذه. نحاول نقسمها انا على 3 اجزاء متقايسه. دونك هذه هي 1 على 3 بي ا. مثلا نسميها ابخي ولا يعني هذا الجزء هو 1 على 3 بي ا. وكنحاول دابا نرسم متوازي الاضلاع. تقريبا غادي يجينا على هذا الشكل. تقريبا غادي تجي هنا. هذه هي هو الجي لو باغي سونتر نتاع هاد لو سيستيم بونديري. ندوزو دابا لو دوزيام اكزرسيس. او ان شاء الله غادي نخليو ان شاء الله ما كاينش الوقت. ان شاء الله لو دوزيام اكزرسيس غادي نحاول نديرو معكم في الجزء الثاني ان شاء الله نتاع لو باغي سونتر. هنا غادي تجي النهايه ديال الفيديو ديالي. ان شاء الله باش ما نطولش عليكم الفيديو بزاف. كنتمنى يعني غير تفهموا يعني كيفاش يعني تنجزوا هذا، كيفاش تنشئوا ان باغي سونتر دو 2 بوين d'un système de 2 points ou un système de 3 points pondérés. ان شاء الله نتلاقى معكم في الجزء الثاني. غادي نخدموا ليكزرسيس نيميرو 2. كنتمنى تكونوا يعني فهمتوا شويه هذا الجزء، يعني الجزء الاول من الدرس. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو مقبل. ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وتعملوا واحد اللايك الى عجبتكم القناه ديالنا اللي هي باك تيفي ماروك. بدلنا الاسم ديالها الى باك تيفي ماروك. والسلام عليكم ورحمه الله. نتلاقاو في الجزء الثاني.